السلام عليكم الاخوان ديالي والاخوات ديالي، la famille، العائلة نزهه اركان بيو. اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. وغادي نبداو ان شاء الله. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي يا رسول الله. كنتمنى ان شاء الله كلشي يصلي على النبي وجزاكم الله خير الجزاء. اليوم ان شاء الله وباذن الله جيت بغيت نشارك معكم اللباس الامازيغي ديال البلاد ديالنا كما كتشاهدوا يا اخواتي الغاليات. وان شاء الله وباذن الله اللي بغات شي لبسه ان شاء الله وباذن الله مرحبا والف مرحبا. اللي بغات شي لبسه امازيغيه، سوسيه، شلحاويه، مرحبا بالجميع ان شاء الله. كما كتشاهدوا هنا اخواتي الغاليات، عندي هنايا هاد الكسيوه، هادي هي اللي كنلبسوها هكا، وكنلبسوا عليها هاد الصايه، كنلبسوا عليها هاد الصايه ديالتها كما كتشاهدوا، ها هي. وكيجي فوق منها هذا حنا كنقولوا ليه الدل، كيجي بهاد الشوشيات بحال هكا من الجناب من التحت، كيجي على شكل شبكة. المهم بالنسبة لهذا راه فيه انواع واشكال، وبالنسبة للكسيوات حتى هما راه فيهم انواع واشكال. هانتوما كتشاهدوا اللبسه تبارك الله راه ناضيه، شي حاجة اللي زوينة، top top top. وتحياتي للناس ديال طاطا، وتحياتي لجميع المتتبعين الغاليين. هذه ان شاء الله يا ربي العالمين اول commande ان شاء الله ليا في هذا المشروع الجديد ديالي، فكنتمناو تدعيو معايا الله يرحم لكم الوالدين. وغادي نقول لكم ان شاء الله ولكم بالمثل وزيادة ان شاء الله باذن الله. وان شاء الله الا سهل الله مازال غادي نشري هذيك المينيكا فاش كنديروا هكا الحوايج باش تجي اللبسه، مش تجي اللبسه باينة وزوينه. وهذا الشيء اللي كاين. يلا كما قلت لكم غادي نبدا هذا المشروع الا سخر فيه الله. كنتمنى غير تدعوا معنا ان شاء الله باش نزيدوا لقدام، وحنايا نزيدوا نطوروا ان شاء الله هاد البركة هادي. وهذا الشيء اللي كاين، ربي يسعدكم ويحفظكم ان شاء الله. المهم شوفوا البنات، انا الصراحة ما نكذبش عليكم، انا هاد اللبسه هادي ها هي درتها غير في المزود، المزود بحال هذا فاش ركبتها، لانني كما قلت لكم ما عنديش هذيك المونيكو، باقي ما شريتها. المهم انا غير بغيت نقرب لكم الصورة، يعني كيفاش كتجي هاد اللبسه. ها هي كتجي على هاد الشكل، هي هادي اللبسه سوسيه امازيغيه. واللي بغات شي لبسه ان شاء الله لبنيتها ولا بغاتها هي ان شاء الله، كاين جميع ان شاء الله جميع الطيات وكاين جميع الموديلات. ايوا هادشي اللي كاين البنات، كنتمنى ان شاء الله نكون وصلت لكم الفكرة. واخا ما عنديش هذيك المونيكوس اللي تبين اللبسه زوينة. المهم انا قدرت نديبانيها هكا وصافي. تنتمنى تقبلوا على ما وجد هادشي اللي كاين، وحبيت غير نشارك معكم الفكرة، وتنتمنى ان شاء الله دعيو معايا الله يرحم لكم الوالدين، الله يجازيكم بالخير. وتحياتي للجميع المتتبعين الغاليين، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.